من هسه ما تحتاج تغير شريحتك بالسفر. دق على نجمة 340 شباك واحصل على باقات الإنترنت الذهبية للتجوال الدولي المخفضة من آسياسيل، ويا هواية خيارات أكثر. تواصل، وفر وسافر، وعيش تجربة السفر بكل تفاصيلها. ويا باقة 2 جيجا بايت لمدة شهر، وباقة 1 جيجا بايت لمدة 10 أيام، إضافة لباقة 500 ميجا بايت لمدة 7 أيام، وباقة 300 ميجا بايت لمدة 3 أيام، وباقة 100 ميجا بايت لمدة يوم واحد.